اهلا وسهلا الخوت. من المؤسف ان نرى مسلسل مغربي يصور لنا ان كل شخص ملتزم كانه هذيك اللي في بالك. تفرجوا في هذا الفيديو اللي هنايا، الصراحة ما عجبنيش الحال صراحه، اصلا ما كنتفرجش في هذه المسلسلات نهائيا. عمر وقتك بالايمان، بقراءة القران وعباده الله والتقرب الى الله. تفرج. مزيان تبارك الله. وهي اللي جمعتي حوايجك دابا وسير بحالك من جيتي. يلا سير. اش كتعمل يا ماما؟ هاد العائلة مخبعه علينا شي حاجة والبوليس كيفتش عليها، غنمشيو كاملين للحبس. وحدي. يلا غتعود لي من نهار هربتي مع داك صاحبك ولا راجلك ولا مع شنو كيجي تخلطتي البارح، عاود لي شنو وقع. ماما عييت ما نقول لك، هذاك ماشي صاحبي، هذاك راجلي على سنة الله ورسوله. ياك كتبتو الكاغيط هو مزيان، وهضر دابا. مشيت لتركيا، من بعد داني لسوريا وبقيت تما معاه مخبعه حتى سلكت. كان هذا هو الفيديو ديالنا اليوم. ما تنساش تبارطاجي هذا الشيء هذا، تخلي واحد like ودير متابعه للصفحه. تهلا في راسك.